Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. En tout cas moi ça va. Aujourd'hui je vais vous préparer les boureks, les briques. Azul fellawen, السلام عليكم. Voilà, اليوم بنتي لي دير لكم البوراك. واش درنا هنا؟ صحة رمضانكم. Et je vous souhaite un bon ramadan. Voilà, هنا طيبت البطاطا في المرقه تاع الشربه. البطاطا سبقت زاخ المرقه الشربه باش تجي بنين، باش تخرج لكم بنينه. وزدت لها هنا fromage râpé، شوية معدنوس، شوية فلفل كحل، شوية فلفل مكسر دقيق خماس، fromage râpé شيدار راني غاس، شوية معدنوس، شوية فلفل، شوية الفلفل. نزيد لها شوية فروماج. تقليبه مليح. Voilà. نخلط البوراك.